هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ راح تشوفوا كلاب او قرية غريبة كلش، يعني غريبة لغاية ما اعرف شلون سواها. هسه خلينا نروح نشوف ال clan. طبعا القرية موجودة ب clan، ال clan level 11، وال clan اسمه كلاش EDY. هذا ندخل الكلاش. طبعا اللاعب الكؤوس مالته منزلها كلش. هذا اللاعب مستوى 108. فمن راح ندخل للقرية، أنا ما توقعته هيك حبايب قلبي. مثل ما تشوفون هاي القرية قدامكم، ما عنده بس مدفع واحد ومستوى أول وبيته 10، ومنزل بس المستخرجات كثير والمخازن، وما منزل بس مستخرج ذهب بس واحد، والباقي طبعا عندك كله الملكة مستوى 25 والملك 23، وما منزل أي جدار. وطبعا هذني هسه ما شايلهن. خلينا نروح نشوف الملف الشخصي مالته حبايب قلبي. مثل ما تشوفون هذا الملف الشخصي، الدفاع الناجح مالته 145، وهاي بعد ما مكتمل، يعني ما ادري شلون صعد ال level مالته، ما طاب بأي دوري لحد الآن، يعني على كؤوس 1852، ما مدمر كل شي أصلا. حتى ما أعرف شلون أخذ الماسات واشترى 5 عمال. فهالقرية مثل ما تشوفونها قدامكم قرية غريبة للغاية مثل ما تشوفوها حبايب قلبي. لا تنسون الاشتراك بالقناة وفديتكم أني.